Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
Whoa.